وقت ما بتاخد القرار اللي بتشتري فيه لابتوب بتقعد تسأل ناس كتير، وفي اللي يفيدك وفي اللي يضرك، وانت بتقعد محتار عقبال ما تعرف اللابتوب المناسب ليك واستخدامك الشخصي. ويا عالم، هل اللابتوب اللي هتجيبه ده مناسب ليك فعلا ولا لا؟ لان ببساطة مش كل واحد فينا احتياجاته زي التاني. وعشان كده النهارده هقول لك ازاي تختار اللابتوب المناسب ليك خطوة بخطوة. فدلوقتي متنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. ويلا بينا نبدأ الفيديو. السلام عليكم، عاملين ايه؟ خليني اقول لك يا صديقي العزيز انك لما تفكر تشتري لابتوب لازم انت تكون محدد حاجتين مهمين. اول حاجه وهي استخدامك لللابتوب هيبقى عامل ازاي وهتستخدمه في ايه. وتاني حاجه هي الميزانيه اللي معاك عامله ازاي. استخدامك لللابتوب يا صديقي هيتقسم لثلاث مراحل. استخدام خفيف وده بيندرج تحته التصفح الخفيف، وورد واكسل، فيديوهات خفيفه، وعمر بطاريه اطول. المرحله التانيه وهي مرحلة الاستخدام المتوسط، دي المرحلة اللي بتبقى محتاج اللابتوب فيها عشان برمجة وفوتوشوب، فيديو اديتنج خفيف كده، يعني من الآخر مالتي تاسكينج بسيط. والمرحلة التالتة واللي هي الاستخدام التقيل، انت بتبقى محتاج لابتوب يقوم معاك بكل اللي فات ده كله، وكمان تلعب عليه بس كفاءة أعلى، وطبعا ده هيجي معاه سعر أعلى. طيب دلوقتي بعد ما عرفنا استخدامك هيبقى في أنهي مرحلة، لازم تسأل نفسك سؤال مهم جدا، وهو معاك ميزانية قد إيه لللابتوب؟ لأن اختيار اللابتوب المناسب مش بس بيعتمد على الاستخدام، لكن كمان على الفلوس اللي ناوي تدفعها. واللي هتدفعه هو اللي هيحدد انت هتجيب جهاز من فئة خفيفة ولا متوسطة ولا تقيل. الميزانية يا صديقي يمكن تكون أهم نقطة في عملية اختيار اللابتوب. انت ممكن يكون استخدامك خفيف جدا، لكن لو معاك فلوس كتير هتلاقي نفسك بتدفع في مواصفات مش هتستفيد منها. وبرضه العكس، ممكن يكون استخدامك تقيل لكن ميزانيتك محدودة. ساعتها لازم تدور على أفضل قيمة تقدر تجيبها في حدود المبلغ اللي معاك. فخليني أقول لك كده بشكل عام، لو ميزانيتك محدودة جدًا، يبقى تدوّر على أجهزة موجهة للاستخدام الخفيف. لو معاك مبلغ متوسط، تقدر تلاقي أجهزة هتشتغل معاك تصميم أو مونتاج بسيط وتدّيك أداء متوازن. أمّا لو معاك ميزانية عالية، فهنا تقدر تروح لفئة الأجهزة القوية، اللي هتخدمك في الشغل التقيل والألعاب. وطبعًا يا صديقي، بعد ما قُلنا الميزانية ليها دور أساسي، تيجي تسأل نفسك، طب أنا برضه لحد دلوقتي ما فهمتش أختار اللابتوب المناسب ليّا إزاي؟ والإجابة ببساطة إنك هتبُص على شوية حاجات أساسية. وأول حاجة معانا المعالج. المعالج ببساطة هو عقل اللابتوب، واللي بيحدد هل الجهاز هيستحمل معاك شغل تقيل ولا هيقف عند أبسط حاجة. خليني أقول لك إن إحنا عندنا شركتين كبار مسيطرين على السوق، انتل ورايزن اي ام دي. لو جينا لانتل هتلاقيه الأشهر عند الناس من زمان، وبيجي بسلاسل معروفة زي الاي 3 والاي 5 والاي 7 والاي 9. أما رايزن من اي ام دي وده المفضل ليا أنا شخصيا، بقى منافس قوي جدا في السنين الأخيرة، وبيقدم لك اداء قريب من انتل ويمكن احسن كمان بس بسعر اقل. وهنا بقى لازم نركز على حاجه اسمها السيريس. لو لقيت حرف اليو جنب اسم المعالج يبقى معمول للاستخدام الخفيف، يعني تصفح وورد واكسل وكمان بيوفر بطاريه. لو لقيت حرف الاتش يبقى ده هاي بيرفورمانس، يعني شغل تقيل، مونتاج، جيمز او اي حاجه محتاجه قوه. وفي حروف تانية زي البي في انتل والاتش اس في ام دي، ودول في النص كده يعني استخدام متوسط. النصيحه هنا بقى لو استخدامك خفيف جدا، اقل حاجه تجيبها اي 3 او رايزن 3 من فئه اليو. لو استخدامك خفيف برضه بس عايز حاجة أحسن شوية، بُص على الi5 أو الأجيال الأولى من الi7، أو تقدر تاخد Ryzen 5 وده منافس قوي جدًا. لو استخدامك متوسط زي برمجة أو فوتوشوب خفيف، روح على طول على Ryzen 5 فيما فوق، أو أقل حاجة i7. لو استخدامك تقيل يعني عايز حاجة قريبة من الPC، هتبدأ من الأجيال الأخيرة من i7 لحد الi9 أو Ryzen 7 لحد Ryzen 9. وطبعًا تركز إن الفئة فيها حرف H لأن هو اللي بيديك الhigh performance. طب إزاي تعرف نوع البروسيسور اللي في جهازك أصلًا؟ الموضوع بسيط جدًا، افتح settings، بعد كده اختار system، انزل تحت واضغط about، وساعتها هتلاقي كلمة بروسيسور مكتوب جنبها نوع المعالج والفئة بتاعته زي ما أنا عامل قدامك دلوقتي. بعد ما عرفنا المعالج إن هو العقل، تيجي بعد كده الرامات، ودي من أهم الحاجات اللي بتفرق جدًا في سرعة استجابة اللابتوب. الرامات أو الرام ببساطة هي الذاكرة المؤقتة اللي اللابتوب بيستخدمها علشان يشغل البرامج مع بعض في نفس الوقت. يعني لو بتفتح جوجل كروم ومعاها وورد ومعاه يوتيوب وممكن كمان فوتوشوب، كل ده بيترمي في الرامات. فلو الرامات قليلة الجهاز هيهنج وهيبقى بطيء مهما كان المعالج بتاعك قوي. خلينا اديك قاعدة بسيطة، لو استخدامك خفيف جدا زي تصفح او وورد واكسل، 4 جيجا ممكن تكفي، بس انصحك تبدأ من 8 جيجا عشان المستقبل. لو استخدامك متوسط زي برمجة او فوتوشوب خفيف او مالتي تاسكينج، يبقى اقل حاجة 16 جيجا. لو استخدامك تقيل زي الجيمنج ومونتاج تقيل وبرامج 3D، يبقى لازم 16 جيجا وفوق، والافضل 32. وطبعا الرامات دلوقتي نوعها DDR4، وفي لابتوبات احدث بقت بتنزل DDR5 ودي اسرع واحدث. الميزه الحلوه ان معظم اللابتوبات بتديك امكانيه انك ترقي الرامات بعد كده،
يعني تبدأ ب8 وبعد سنة تزودها ل16 أو حتى 32 حسب احتياجك. طب دلوقتي تيجي تسألني إزاي أعرف اللابتوب اللي قدامي فيه كام جيجا رام؟ بكل بساطة تدخل على settings، بعد كده system، بعد كده about، هتلاقي قدامك مكتوب installed RAM، ومنها تعرف الجهاز فيه كام جيجا. كمان خد بالك من نقطة مهمة، مش بس الحجم اللي بيفرق، لا كمان سرعة الرام بتفرق في الأداء، بس النقطة دي بتبان أكتر في الجيمنج والشغل التقيل. طبعا يا صديقي بعد ما عرفنا المعالج والرامات، لسه في حاجة أساسية جدا بتفرق في أداء أي لابتوب، وهي التخزين أو الاستورج. زمان كنا معتمدين على اتش دي دي، وده عبارة عن هارد ميكانيكي مساحته كبيرة وسعره رخيص، لكن مشكلته إنه بطيء جدا مقارنة باللي موجود دلوقتي. بقى فيه الاس اس دي، وده اسرع بكتير وبيخلي الجهاز يفتح في ثواني، والبرامج الويندوز يشتغلوا معاك بسلاسة. والاس اس دي نفسه ليه نوعين: ساتا اس اس دي وهو اسرع من اتش دي دي لكن مش الاسرع، والنوع التاني ان في ام اي اس اس دي اللي هو الام 2 وده الاسرع، وبيبان فرق سرعته جدا في الفتح ونقل الملفات. بالنسبة للمساحات، لو استخدامك خفيف يكفيك اس اس دي 256 جيجا كبدايه. لو استخدام متوسط زي شغل، برامج، شويه العاب، يبقى الافضل اس اس دي 512 جيجا. لو استخدامك تقيل زي مونتاج او جيمنج تقيل او برامج 3 دي، يبقى الافضل اس اس دي 1 تيرا، او تجمع بين اس اس دي يكون للويندوز والبرامج، و اتش دي دي للملفات الكبيره. والنصيحه هنا ما تجيبش لابتوب ب اتش دي دي لوحده في 2025، حتى لو هتبدا ب اس اس دي صغير وبعدها تزود اتش دي دي داخلي او خارجي حسب احتياجك، وطبعا كل ده بيفرق في السعر. نيجي دلوقتي لكارت الشاشه او الجي بي يو. ببساطة هو المسؤول عن كل حاجة فيها جرافيكس، ألعاب، مونتاج، تصميم 3D. يعني المعالج لوحده بيشغل البرامج، لكن كارت الشاشة هو اللي بيخلي الصورة سلسة وسريعة. وعندنا نوعين: المدمج والمنفصل. المدمج بيجي جواه المعالج نفسه، مناسب للتصفح، الفيديوهات، شغل الأوفيس، وبيوفر بطارية، مش معمول للألعاب أو الشغل التقيل. المنفصل أقوى بكتير، وعندنا شركتين: نيفيديا واي ام دي. والكارت المنفصل ده اللي محتاجه لو بتلعب العاب حديثه او شغلك تقيل في المونتاج والجرافيكس. في نقطه مهمه هنا وهي البي رام، ذاكره الكارت نفسه، وانا انصح لو تبدا من اول 4 جيجا، ده بيشغل العاب خفيفه او شغل عادي. وفي من 6 ل 8 جيجا ده العاب ومونتاج متوسط على فول اتش دي. وفي 8 جيجا فيما فوق شغل تقيل زي العاب التريبل اي الحديثه وبرامج 3 دي ومونتاج 4K. الخلاصه: استخدام خفيف الكارت المدمج يكفي، استخدام متوسط كارت منفصل بسيط زي جي تي اكس 1650 او ما يعادله، استخدام تقيل لازم كارت قوي زي ار تي اكس 3060 او 4060 او اعلى مع في رام محترمه عشان يديك الاداء اللي محتاجه. وطبعا يا صديقي بعد ما خلصنا واتكلمنا عن اهم الحاجات اللي تبص عليها قبل ما تختار اللابتوب المناسب ليك، لازم اقول لك ان مفيش جهاز مثالي 100%. كل واحد فينا احتياجاته وميزانيته مختلفه. الاهم انك تختار الجهاز اللي يخدمك في شغلك ودراستك من غير ما يوجع لك دماغك. ولو وصلت لحد هنا فاكيد الفيديو عجبك، ما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد، واستناني في الفيديوهات الجايه. سلام عليكم.